مشاهدينا اليوم رانا في هذه المزرعة حرس المسك. البربيطه مش كي شحال نقدر لها، ها ça va خفيفة راني قدرت لها. هاك بصحتك. اللي نديروا العاود مليح نديروا له اسم شباب تاعو، تختار كيما عندنا نبراس، عندنا نرجس، عندنا مجد، عندنا قرطاجه، هذم كي ولادنا تما ما ننساوهمش. الابن المدلل، هذه المزرعة تكونت بسبب مصطفى. راح يكون فيه معنا واحد هنا من ولاد ولاية تيارت، راح نجيبوه نخدموه ونعطي له فرصة ونفرحوه. طبعا الخدمة هذه كنت مانيش مولف ال rythme تاعها. العودة كنت راكبها ضربتني لوجهي، قعدت في المستشفى. عندي équipe تاع اشبال des cadets juniors هنا نوجد فيها من préparation، ان شاء الله نوجدوا في Coupe d'Algérie. عندي 10 سنين وانا نركب، فوت 8 مسابقات في كامل التراب الوطني. تلقي دعوة للانضمام في الفريق الوطني للفروسية. 1 2 3.